ومشى لبرا، هرب ما بقاش في المغرب حيت هو خواف. دابا ما بقاش غيهرب ويدير المشاكل ويهرب، ويدير تما المشاكل هو ويجي. راه فيه هاد الاقوال. يقول لك بقدر الالم يكون الصراخ. صراحة شوف، ارض الفلطه الراس، انا ما قاصدش، انا تنعتذر لك، انا تنقول لك سمح لي، انا عندي معاه مشكل بسبب انا جملة كنت قلتها اثرات على ال carrière ديالي. انا غنسميه الصديق العدو. لا لا، ماشي العدو، الصديق الاخ. حنا خوت مضاربين. الاخ العدو والله ما عمرو بان لي عدو. جربتي السيمو تعيط له في التليفون وتحلوا هذا المشكل بيناتكم؟ هذه اول مرة غادي نقولها خلال كلام السيمو. وريني كيفاش ندير اكثر من 5000 درهم. اللي درت فوق من 5000 درهم ندير معاك وثيقه، خذوا بالنص. تنقول ليه لا، وبقيت معاه حتى ولا كيدخل ما يفوق 20000 درهم. فهمتك. انتوما المواليه. مرحبا. نشوف واحد الفيديو. مرحبا، سيمو. مرحبا. واحد الفيديو بغيت منك تعليق. مرحبا. المسالة اللي كانت وقعت شحال هذه في 2013 هي سبب الخصام. في 2013 راه وقعت المشارك، هرب مشى لبرا، هرب ما بقاش في المغرب حيت هو خواف، هرب. دابا ما بقاش غيهرب ويدير المشاكل ويهرب، ويدير تما المشاكل هو ويجي. وانا اقول لهاد البشر اللي غيمشي، الى اللي مشى وما دار والو يخرج يقول انا ما درت والو. انا تنقول لكم اللي خرج ما دار والو يخرج. ما اللهم لا قعدتي تسنيهم على les contrats تمايا، راه فيه هاد الاقوال، قعد تسناي وما دواش اطاطاطي وبدا يسنيو، حيت هو راه دارها مع des youtubeurs وراه عنده des contrats مع des youtubeurs. سيمو، هذا امين راغب. oui. انا غنسميه الصديق العدو. لا لا، ماشي العدو، الصديق الاخ. الاخ. حنا خوت مضاربين. ولكن هادشي اللي كيقول ماشي ديال الاخ زعما. هادشي شوف، تيقول لك بقدر الالم يكون الصراخ، صافي من الاخر. والله هادشي مشاكل بيناتنا قديمه، بين غير انا وياه وهو صافي. راه دابا هذا الفيديو هذا ممكن نأدي به المتابعه، ما كاينش شي حاجة سميتها راه هادي ينصب عليكم، خليه حتى ينصب عليهم وديك الساعة نفضحوه. ولكن ماشي دوره انه بما انه تا هو مؤثر من جهة وكيفهم في هذا ال domaine ديالك من جهه، انه يوعي الناس على حسب يعني وجهه نظره، ما كنعرفوش شكون اللي عنده الحق ولا لا، انه يوعي الناس وانه يمارس مهنته كمؤثر. ولكن كاين القانون. اكيد. كاين القانون. القانون ما فيهش ان هذا السيد هذا غادي ينصب عليهم. انا راه هنا سنين، انا هنا من 2011. قال لك هربتي في 2013. ما هربتش في 2013، انا سافرت في 2013 لمدة شهر، صافي شهر. بيناتكم الغيرة والحسد والمنافسه، خوك في الحرفة عدوك. والله شوف، انا ما عنديش زعما خويا في الحرفة عدوك، والله الا نقاشات فهمتي. انا ما تنبغيش ندوي فيها نقاشات فهمتي. انا كنت قلت واحد الجملة اثرات على ال carrière ديالو، ما تنبقاش باغي نقول، صافي هادشي اللي كاين فهمتي. على حقيقتاش هي مسالة ديال الحسابات صافي. وانا الشيء كامل اللي تيقولوا كنقول راه الله يحسن له، على حقيقتاش راه ما يمكنش ندوي الا ما كنتش مقصح. هو مقصح، كنت انا قلت جملة ما كانش خاص. مقصح مناش؟ من نجاحك مثلا؟ شوف. منك مثلا انت وياه بديتو؟ لا، غنقول لك شوف، ما انا ما عايش اللي ندوي بشي حاجة خايبه، نقول ما بديناش من نفس سميتو، على حقيقتاش هو ملي تلاقيت معاه كان كيدخل 2000 درهم فهمت، كل واحد سميتو وعادي. انا كانوا ناس سابقيني وانا كنت سابق يعني، وكان ديك ال période جلسنا، جا عندي وراني شحال تيربح تك تك، وبقيت معاه حتى ولا كيدخل ما يفوق 20000 درهم. وراه ناس تيقولوا شتي، راه هاد الناس كاينين حيين، تيقول لي خويا السيمو وريني اكثر من هذه. اول مرة غادي نقولها خلال كلام مجد، هاد الناس حيين نجيبهم، تقول لي خويا السيمو وريني كيفاش ندير اكثر من 5000 درهم. اللي درت فوق من 5000 درهم ندير معاك وثيقه، خذوا بالنص. تنقول ليه لا، وما عمري درتها معاه، وكان تيضل يقولها قدام الناس والناس باقيين حيين. كون انا يا ولد الحرام نقول ليه زيد، كان تيقول لي غير وريني، تنقول ادي دير اكثر منه وغير خلينا نكمل. وهذا الشيء عادي فهمتي. انا صراحة شوف، ارض الفلطه الراس، انا كنت قلت واحد الحاجة ما كانش خاصني نقولها. سأتي له؟ لا لا، ماشي سأت ليه. انا شوف، انا عندي شي حاجة ديال بحال اللي قلتي دابا، انا تجيني الدولة بحال واحد الخنشه كنعمروها حنايا، تنجيبو حنا فلوس من على برا كندخلوها. كان واحد الوقيته ما نقولش هو كان واحد الخطا، نفترضوا انه هو دار خطا، داروا واحد الثقبه بداو تيخرجوا فلوس، بداو تيخرجوا فلوس. انا قلت وبررت صافي. هنا فين طرا النقاش، يعني حنا ولينا متعاكسين، واحد تيدخل وواحد تيخرج، وعلاش ضربني في ال carrière ديالي؟ انا ما قاصدش، انا تنعتذر لك، انا تنقول لك سمح لي، انا تنقول لك اجي نعاودو نعمرو عاوتاني. صافي سالات ديك ال période، ساليتي مع ديك الشركه، دوز اصاحبي، فوت هاد القضية. علاه كتقول لي الاخ العدو؟ والله ما عمرو بان لي عدو. الى الصديق الاخ. واخا على حقيقة راه دخلت لدارهم وكليت، راه دخلت لدارنا وكلا، راه بات كنتوصلوا حتى لدارهم، راه فهمتي. بات تلاقيت معاه مرة ما جوج، سلمت عليه، الناس الله يعمرها دار، وحنا راه ماشي مساخط الوالدين، فهمتي. راه شوف والله حتى هادشي تيجي نتيجة ديال تيقول بحال دابا انا تنبان ليه، وراه قالها في هذا الفيديو، راه على حقيقة تفرج في هذا الفيديو هذا كامل. الاصدقاء قالوا لي شوف اخويا السيمو ريح تفرج فيه، انا ما تنتفرجش فيه بشكل نهائي، ريح تفرج شوف شنو قال. قلت لهم عنده الصح، هو قال واش عقلتي شنو كنتي درتي ليا سنة كذا كذا ملي قلتي لهم ديك الشركة وديك الدولة ديال ديك الشركة. قلت صافي هذا هو المشكل، الحمد لله هذا هو المشكل. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل الرئيسي، وانا كنعتذر له والله حتى تنعتذر له، علاش انا ما عنديش مشكل مع حتى شي واحد، لا شي واحد عندي معاه مشكل، راه انا ما عنديش مشكل مع حتى شي واحد، انا ما نبغيش نجيو ندخلوا لكذا كذا. راه هو عنده مشاكل مع بزاف الناس، عنده مع يونس قاسيمي، عنده مع سليم حميدي، عنده مع المدونات حوحو، غادي نجي نحط ليه ليسته. انا ما عنديش مشكل مع حتى شي واحد، جبد لي مشكل. انا عندي معاه مشكل بسبب انا جملة كنت قلتها اثرات على ال carrière ديالو، كنعتذر ليه، ولكن راه ممكن كلشي كيتصلح، كلشي كيتصلح. ياك انا بعت دوره في 2012 وناط عليا نصاب والناس اللي ما عجبتهمش ردينا لهم فلوسهم، والامور راه كتصلح. واليوم الناس كتحترمنا، تيقول لك لا هذا السيد هذا راه كيدخل ملايين الدولارات سنويا بالارقام، ما يمكنش ممكن تحاسب على هضرتك، كيدخل ملايين الدولارات سنويا، انت ممكن تكون احسن مني، وانا عارفه ممكن يكون احسن مني. غير نسى على حقيقة بعض المرات ملي كنطيحوا في شي حفره خاصنا نفوتوها، نطلعوا منها ونكملوا، بقى عايش في نفس الحفرة. انايا ما عمر جات الفرصة، شحال من مرة تقول لي تلاقيتي معاه شنو، تقول لي تيصحابو غادي نضاربوا بونيه كذا كذا. لا بالعكس. عمرك تلاقيتيه face to face من بعد هذا؟ تلاقينا خويا الشارع، هذه هي المرة الوحيدة، وكنت باغي ندوي معاه، كنت باغي ندوي معاه. هو جا. جربتي سيمو تعيط له في التليفون وتحلوا هذا المشكل بيناتكم كخوت؟ لا والله ما عمري نقول لك شوف، انايا مرة واحدة الغيساني حاضر معايا، جا عندي قال لي خويا السيمو انا غادي نمشي، راه باغي في واحد ال deal في واحد le site، بغيتو يدخل معانا واحد ال site ديال كان ديك الايام ديال الا بغيتي تستاشر مع شي خبير ولا بغيتي تدوي مع شي فنان كذا كذا كذا، غنمشي ندوي معاه ونسولو وندخل بخيط بيض. انا ما عمري كنرفض. قلت ليه شوف اخي تيبان لي اللقاء ديالكم غادي يكون صعيب، وفعلا فهمتي فشل في هذا الموضوع. لا ملي دار محاولة ديال يمشي يدوي معاه، طلع في فيديو قال لهم انا صيفط لي فلان باش بحال قلتي ندخلوه في واحد الشركة اخرى باش كذا باش. المهم شوف تا خليته، قلت له سير انت عيش هاد التجربة هادي، هو مزيان حتى تفرج في هذا الفيديو يعرف علاش contactاه. ما كرهتش انا. والغيساني كان بغى يدخل، قال لي غادي ندخل بخيط بيض، قلت له سير اخويا الله يسهل لك، راه الامور ماشي ساهله كما انت عارف ان الامر صعيب. لا صعيب. ومن 2013 14 ما باغيش تنسى، هذه 10 سنوات تقريبا. الامر صعيب، راه الامر صعيب، راه الامر صعيب. انا تنقول ليه اسمح لي صفحة اخرى. نتمناو هذا المشكل اللي يتحل بيناتكم، ونتمنى امين رغيب يكون ضيفي ان شاء الله، ونفهم منه حتى هو ويكون عنده حق الرد. سيمو هذا الشيء اللي كان كيهضر عليه امين رغيب دابا انا غادي نترجمه لك بطريقتي، ولك كامل الصلاحية انك تدافع. سيمو غادي نعطيك وجهه نظر ديال صحفية اعلامية كتتابع المشهد، وفعلا بغيت نفهم. صافي مرحبا. انا كنشوف سيمو لايف كنتبعاك، انت عارفها. واحد النهار كنلقاك خرجتي كتقول غندير واحد ال projet كبير، غنجيب 150 شاب وشابه، غنعيشهم تجربه جديدة، غنعطيهم هادشي كله زوين، الاحلام، هذا عالم الاحلام. Oui. فوقاش غيبدا المشاكل؟ فاش غنبداو نسمعوا هذوك 150 شخص خصهم يخلصوا واحد القدر ديال 6 ديال المليون. Oui. عادية في الحقيقة الا جينا نحسبوها بالورقة stylo logique. جالس في احسن resort فيه 3 ديال les restaurants، 2 ديال القهاوي قدام البحر، منك للبحر، piscine فيه اكثر من 50 متر، من احسن les resorts. وانا سبق لي مشيت لتايلاند، وعارفه ان الا بغيتي تمشي لتايلاند وتعيش 60 يوم في اوتيل 5 étoiles بهذاك، يعني داك le montant راه يقدر كاع ما يكفيكش. الا طلبت منك سيمو تقترح عليا شخصية من المشاهير، اختار لي اللي بغيتي، تبغيها تكون وتجلس في نفس مكانك، وغنوجه لها الدعوة بالاسم ديالك. المشاهير اي مجال، باش تقول لك ما يصحابهمش راني حاقد على شنو سميتو. قلتي لي قلت لك انا الصديق العدو، لا الصديق الاخ، جيبي الصديق الاخ هنا امين رغيب. جيبي والله راه ما عنديش مشكل. سبحان الله، وحق رب راه انا ملي جيت عند الرمضاني قال لي واش عندك معاه مشكل، قلت له راه انا ما عنديش معاه مشكل، راه هو عنده معايا مشكل. انا تنقول لك انا الدعوة بسميتي غادي نوجه له دعوه، وكان وعدك السيمو غادي نسولو بلسانك، وغنحاول نفهم من امين رغيب. ونتمنى نقدر نكون انا هي داك واخا المشكل بيناتكم قديم، ولكن على الاقل نحاولوا غير نفهموا سنوات عندي. مالكم. لا والله ماشي شي حاجه، فهمتي. غير الانسان خاصو بعض المرات يفوت، يدوز صافي يدوز. وشكرا على قبول الدعوه. الله يبارك فيك. مشاهدينا كانت هذه حلقتي. كنشكرك بزاف، كنشكر شدى تيفي على البرنامج، ال concept، على تنشكرك لاله ماجدة على الدعوه.